السلام عليكم. دائما في اكمال سلسلة التسجيل في المدارس العليا، اليوم غنهضروا على المدرسة العليا HEPN، la Haute École de la Province de Namur. بالنسبة لتاريخ التسجيل، كيفاش نقدروا نسجلوا، شنو هما les documents اللي طالبين، شنو هما الشروط اللي كاينين، هادشي كامل غنعرفوه في هاد la vidéo. اول حاجة اللي خصكم تعرفوا هو ان هاد المدرسة ما كطلبش النقطه، يعني ما كطلبش شرط النقطه، ما كطلبش يكون عندك équivalence définitive، ولكن على الاقل تكون دفعت ال demande ديالك ديال l'équivalence، وما كيطلبولكش شنو تكون ناجح بالمثال بعد الباك. اول حاجة غنمشيو نشوفو les formations اللي كاينين في هاد la haute école. فيها ثلاثة ديال les départements، 8 ديال les bacheliers. Donc كتدخلوا تشوفوا كل département، تشوفوا ال bachelier اللي باغيين ديروه وتسجلوا فيه. بالنسبة domaine département ديال la santé، ما تقدروش تسجلوا فيها الا ما كانش عندكم في l'équivalence انه ديروا la santé. Donc هادشي اللي كاين بالنسبة l'inscription، كيفاش نقدروا نسجلوا. غنمشيو لهنايا، هاد ال page هادي نتاع l'inscription بالنسبة les étudiants hors Union européenne. كيف ما كنقول لكم دائما، تقلب على شي école، على شي université، دخل قلب وشوف hors Union européenne، حيت كاين فرق كبير. الحاجة اللي تزادت في 2025 للاسف، كيف ما عارفين، هو les hautes écoles ولاو 4175 euros annuels و les universités ولاو 5010 اورو. بالنسبة اخر اجل باش تخلص هاد les frais ديال هاد l'école هو le 1 فيفري 2026، يعني بعد ما كتاخذ الفيزا ديالك ان شاء الله وتجي هنايا، كيكونوا عطاوك 4 شهور ولا 5 شهور باش تخلص les frais ديالك. هنايا هاد le lien غنخليه لكم الا بغيتو تدخلوا تقراو معلومات اكثر. اهم حاجة من هادشي كامل، غنشوفوا شنو هما les documents اللي مطلوبين باش نقدروا نسجلوا. Les documents طالبين لك فوتوكوبي ديال la carte nationale recto verso، extrait d'acte de naissance، شهادة الازدياد، copie ديال البكالوريا ديالك. هنايا في الحالة ديالنا copie ديال l'équivalence، sinon كدير ليهم preuve ديال ال paiement ودير ليهم screenshot من ال site ديال l'équivalence باللي راه ال dossier ديالك en traitement، ولا كان عندك l'avis des experts، كتحط ليهم l'avis des experts. هنايا خصك justifier ليهم الاعوام ديالك بعد البكالوريا، شنو درت ب les relevés de notes، l'attestation de fréquentation، attestation de réussite، attestation de scolarité، اي حاجة justifier بها الاعوام ديالك ملي خديت الباك لدابا كديرها. Sinon كنت stage ولا كنت خدام، تقدر دير لهم contrat travail، fiche de salaire، attestation de chômage. كنت ما دير والو، دير لهم attestation de chômage، اي حاجة ديرها ليهم. هنايا ال preuve ديال ال paiement ديال 50 اورو ال frais ديال ال dossier. بالنسبة لهاد la haute école ما كيكونش تسجيل فيها gratuit، يعني كتخلص 50 euros les frais de dossier. تقبلت مزيانه، ما تقبلتش راه ما كيرجعوهاش لك. بالنسبة للتسجيل، كيفاش نقدروا نسجلوا، فوقاش كيكون التسجيل؟ التسجيل كيكون en ligne و disponible à partir le 26 mars. Donc التسجيل غيفتح le 26 مارس، ما كاتبينش فوقاش غيسد، mais une fois راه غيوصلوا العدد اللي طالبين راه غيسدوا البلايص. Donc حاولوا تسجلوا le 26 في الصباح، تمشيو تفتحوا ال site ديال l'haute école وتكملوا ال formulaire، تجمعوا les documents ديالكم. كيف ما كيقول لكم هنايا، توجدوا les documents ديالكم على قبل PDF. Après عندك تقريبا 30 دقيقة باش تكمل ال formulaire، donc يكون عندك الوقت. وهنايا اي dossier ما غيكونش complet راه ما غاديش يعطيوه l'accord. كيفاش نقدروا نسجلوا؟ ملي كندخلوا لل site web ديال la haute école بحال هكذا، كنديروا inscription en ligne اللي هي هادي، كنكليكيو عليها، كنهبطوا هنايا. هاد ال formulaire دابا ما كايناش، mais le 26 مارس غتدخل هنايا غتلقى ال formulaire خدامه، donc غتدخل وغتسجل. Le 26 mars je pense غتكون نهار الاربع، donc نهار الاربع مع الصباح تدخل هنايا، غتكمل les étapes اللي كيكونوا ساهلين: معلومات شخصية ديالك، قول لنا فوقاش خديت الباك، من بعد الباك عطينا les documents ديالك PDF وصافي. ومن بعد كتخلص 50 اورو. 50 اورو تقدر تخلصها ب carte bancaire ديالك، اللي تكون عندك carte bancaire CH ولا اي بنكه مغربية وكون activé dotation وتقدر تخلص بها. هذا الشيء اللي كاين بالنسبة لهاد la haute école. مزيانه، حاولوا تسجلوا فيها. كيف ما عارفين، les hautes écoles راه ما كياخذوش كلشي، ما كياخذوش نسبه كبيره، كياخذوا نسبه قليله بزاف، mais الواحد يجرب الحظ ديالو. وبالنسبة للناس اللي بغاو نتكلفوا ليهم بالتسجيل، سواء في هذه المدرسة ولا في مدارس اخرى، ولا déjà عندهم admission بغاو نتكلفوا ليهم بال dossier الفيزا ولا l'équivalence، يتواصلوا معنا في انستغرام رحله اكاديمي، حنا غنقادو معاهم كلشي ان شاء الله.